السلام عليكم. واحد الاخ كان مريض ومشى لعند طبيب نفساني وهضر معاه، قال له ودي راه فاش كان بين الناس كنتخيل ان شي واحد تحت السرير ديالي ناعس، وهاد الحالة ديما كتكرر ديما كتكرر. داك الطبيب النفساني قال ليه غادي ندير معاك حصص كل سيمانه، 3 د الحصات، وكل حصة 1000 درهم لمدة سنة يعني، وان شاء الله غادي يكون خير وغادي تشاف من التخيلات اللي كيجيوك في الليل. هي هذيك. قال ليه الدري غنبقى نفكر ونرجع لك ونرد عليك شنو كاين. هي هذيك مشى مبقاش رجع ليه. دازت مده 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 حتى واحد النهار كيتلاقى بالسيد، داك الطبيب كيتلاقى بالسيد، قال له ودي علاش ما رجعتيليش، ياك واش تشافيتي وكذا. قال له ودي الصراحة كنت كنفكر نرجع ليك ولا لا، حتى واحد النهار تلاقيت بواحد الصديق ديالي وعاودت ليه المشكلة. قال لي شنو قلت ليه؟ قلت له ودي راه كان الناس في الليل كنتخيل شي واحد تحت الناموسيه وعطاني حل بسيط وسهل.